صديقات وأصدقاء دار الشعر بتطوان، ها نحن نلتقي من جديد ولكن من بعيد، بعدما داهمنا الوباء اللعين الذي يفتقد لروح الشعر ولأدنى إحساس بجمال الحياة. لذلك نخرج اليوم إلى حدائق الشعر حتى تتنفس القصيدة هواء عليلا في عالم عليل. والحديقة امتداد شعري للبيوت في هندسة الإقامة الشعرية على هذه الأرض. ففي الأزمنة الغابرة والشاعرة والجميلة كانت بيوتنا تنتهي بحدائق شكلت فسحات للتأمل والإحساس بالجمال. والشعرية المغربية إنما قامت على فضاء الحديقة منذ ما قبل الميلاد، وهو ما أصل له الشاعر الراحل خمال قنوني لما استلهم حدائق هيسبيريدس في لكسوس وأسطورة هرقل والتفاحات الثلاث حين كتب ديوانه ويتيمته الشعرية الخالدة رماد هيسبيريس. وكما انطلق الشعري من الحديقة فقد انطلق منها المعرفي أيضا، ذلك أن كلمة أكاديموس أو الأكاديمية في اليونانية إنما تعني الحديقة. ففي سنة 387 قبل الميلاد أخذ أفلاطون تلامذته إلى خارج أسوار أثينا، حيث تمتد حدائق وبساتين مقدسة كانت مخصصة لآلهة الحكمة والإبداع، أي للمعرفي والشعري كما تقدم. ثم لا ننسى أن الشعرية المغربية الأندلسية إنما ارتبطت بفضاء الحديقة منذ شعر الحدائق في الأندلس إلى شعر الطبيعة التقليدي في المغرب، والذي توج في تطوان مع المختار السوسي وأخيه إبراهيم الإلغي حينما تغنوا بحدائق وبساتين بعنان وكيتان، وكذلك فعل حسني الوزاني وهو يتغنى برياض العشاق. حدائق الشعر أمسية شعرية يشارك فيها الشاعر عبد اللطيف الوراري، وهو العمري من أهم الذين يجمعون اليوم بين الشعر والمعرفة به على غرار أسلافه المغاربة من أمثال المجاطي والقنوني وراجع. ثم يشارك معنا الشاعر ياسين عدنان مباشرة من حدائق مراكش، قبل أن نختم أمسيتنا الشعرية بحديقة شعرية كاملة الأوصاف اسمها المعتمد الخراز. وقصائد الصديق العريق المعتمد الخراز منتعشة بشعرية الحدائق وعناصرها البديعة. أيها الحضور الكريم، هي 3 نزهات في حدائق الشعر نستهلها اللحظة باللحن والموسيقى والغناء على نحو ما فعل أجدادنا الأندلسيون من الفنانين والشعراء في حدائق الشعر الغناء. نبقى في البداية مع عازف العود الفنان المغربي أيمن الغول، والفنانة المغربية الراقية الواعدة الصاعدة مروى السباعي.
ملكت صوتي ويدك صورت أضاي برضاك يا خالقي لا رغبتي ورضاي خلقت صوتي ويدك صورت أضاي أبلغ بصوتي يا ربي مقصدي ومناي لما أناجيك لما أناجيك لما أناجيك لما أناجيك ولما تستمع مساء الشعر والمحبة. في البداية أتوجه بالشكر لدار الشعر بتطوان على هذه الدعوة الشعرية للمشاركة في حدائق الشعر التي يسهر على رعايتها بستاني محترف هو الصديق الشاعر مخلص الصغير، الذي جعل من حدائق تطوان حدائق للكلام وحدائق للسحر. سأشارك في هذه الأمسية بمجموعة من القصائد من حديقتي الشعرية الخاصة. أيها الغريب، يا أيها الغريب، هذا قبرك سقاه نهر الموت، فاكتب فوق شاهدة قبرك اسمك ليهتدي الصحب إليك. رد الغريب: أنا لا اسم لي، لا صحب لي، لا بيت لي. أنا هنا أعبر بالحرف المدى، مسافرا بين البياض واحتمالات القصيد. أنا هنا تليلي الماء، أبايع رؤاه وأبارك خطاه حين يمشي في الوريد. أنا هنا أعزف نايا وحدتي وأنسج المجاز من خيط النهاوند. أنا هنا أراود القافية بين حديقة الجنون وشفيف الصمت، هل تسعفني غواية اليد؟ أنا هنا أحرس وردة الكلام، أحتمي بظلها في ظلمة الليل المديد. أنا هنا سلالتي استلت من الحلم، مرايا أفق لتبدأ الخلق الجديد. أنا هنا عرشي على الهامش، والنار إلهي الوحيد. أنا هنا أرقص فوق وتر ينقش وشما في الجسد. أنا هنا أمشي غريبا في هذا الطريق، أحضن صدى الرمل رنين الأبد. أنا هنا أقيم في بيت الحياة، أسمع صوتا أزرق يأتي من البعيد. هل بدأت رحلتك
في قطرة الماء؟ هل سبحت يدك في سفر الضياء؟ هل رشفت عينك من ضوء الفناء؟ عصا الرائي أعمى تقودني عصا رؤاي، لا صحب لي سوى يدي وصوت ناي. لي حكمة الورد ومنطق الطير وصولجان من رماد. في لحظة يسافر الهدهد بي، يحملني ينبئني ثم يعيدني إلى عذابي. أعمى أسبح في نهر الضياء، أقيم بين النار والماء، أبحث عن دم المسافر إلى صوتي، وعن صدى الرياح في مرفأ الجناح. قصيدة بعنوان غيمة الحلم. صوتي الماء أو قلق فوق غيمة حلم، تلاشت على ورق ينتشي بكلام المجاز. وفمي جدول جذره في السماء، أكاد أرى وردة تنزل من مدارج عزلتها، فأطارد في دمي محبرتي صوتها. هي ما أستعيده من أرق البحر، من موسيقى في فمي ناي. قصيدة بعنوان حديث مع الطائر المائي. يا صاحبي، وزع بقايا حلمك على المرايا، انثر ظلالك على باب الكلام، افتح جناحيك بساطا للروح، جوهر رؤاك في حديقة المجاز، توج يديك صولجانا في بلاد الشعراء، وحين يفتح الصباح قبة السماء، لذ إلى سريرك الماء. أختم بقصيدة بعنوان حلم. حلم. هذا الصباح شجر الحديقة يرتدي إكليل ماء، يمشي وئيدا فوق سجاد الورود، يخفي ظلاله في الرياح، يلقي وريقات على جسد التراب، يرمي عصاه بين نهرين ويسافر خلف السياج. شكرا.